السلام عليكم، أهلا بيكم في قناة براندا كروشيه. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير. في الفيديو ده هنعمل مع بعض مفرش مدور كبير. المفرش جميل جدا وبغرزة سهلة ومناسبة للمبتدئين اللي بيحبوا يشتغلوا مشاريع كبيرة وتكون معتمدة على غرز سهلة، لأن المفرش معتمد على غرزتين: غرزة العمود بلفة وغرزة السلسلة. هنقدر نعمل المفرش بأي مقاس احنا عايزين نعمله. أنا هنا عملت المفرش كبير جدا واستخدمت شلة من إليزا أمبر باتيك. الشلة بتكون 250 جرام، فيها 875 متر، وكود اللون اللي أنا استخدمته بيكون 7358. الخيط ده جميل جدا وزي خيط إليزا ديفا العادي. تقدري ان انتي تستخدميه لو انتي عايزة تستخدمي لون سادة ومش عايزة تستخدمي الشلة الكبيرة الملونة. وبستخدم مع الخيط إبرة مقاس 3 مليمتر. وبالنسبة لمقاس المفرش فبيكون بالتقريب القطر 80 سنتي. كمية الخيط اللي أنا استخدمتها علشان تديني مقاس المفرش ده بتكون الشلة الكبيرة اللي وزنها بتكون 250 جرام. قبل ما نبدأ هفكركم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان تشوفوا كل فيديوهات القناة، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو ده وكمان شير علشان كل الناس تستفيد، واكتبوا لي رأيكم في الكومنتات بتاعة الفيديو. بنبدأ بعقدة البداية، بعد كده بنشتغل 6 سلسلة. بعد كده بروح على أول سلسلة اشتغلتها وبشتغل فيها غرزة المنزلقة، وبكده أنا معايا الدايرة دي هشتغل فيها السطر رقم 1. هنبدأ دلوقتي وهنشتغل السطر رقم 1 بإننا هنرتفع ب3 سلاسل. 3 سلاسل دول أول عمود بلفة معانا. بعد كده برجع للدايرة اللي أنا اشتغلتها وبشتغل فيها 2 عمود بلفة، وبكده معايا مجموعة من 3 عمود بلفة. بعد كده هشتغل 2 سلسلة وبرجع تاني لنفس الفراغ أو نفس الدايرة اللي معايا، بشتغل فيها 3 عمود بلفة، ودي كده تاني مجموعة من ال3 عمود بلفة. هشتغل 2 سلسلة وهكرر بنفس الخطوات لحد ما يكون معايا 6 مجموعة من ال3 عمود بلفة. كده معايا 6 مجموعة من ال3 عمود بلفة: 1 2 3 4 5 6. بعد آخر مجموعة هشتغل 2 سلسلة. بعد كده هنقفل الدايرة بإننا هنشتغل غرزة المنزلقة في تاني عمود معايا. بعد كده هشتغل 2 غرزة منزلقة كمان علشان أبدأ السطر رقم 2 من المسافة اللي هنا. بكده أنا بشتغل 3 غرزة منزلقة ورا بعض. دي كده رقم 1 2 3، وهبدأ السطر رقم 2 من المسافة دي. هرتفع ب3 سلسلة وفي نفس المكان هشتغل 2 عمود بلفة، والسطر رقم 2 هشتغل فيه التزايد، فبشتغل التزايد في نفس المسافة. بشتغل سلسلة واحدة بس وبرجع تاني في نفس المسافة أشتغل 3 عمود بلفة. بعد كده هشتغل 2 سلسلة وهرجع أكرر نفس الخطوات في كل مسافة بتقابلني: 3 عمود بلفة، سلسلة وفي نفس المكان 3 عمود بلفة كمان. وكده اشتغلت لآخر السطر. بعد آخر مجموعة من ال3 عمود بلفة بشتغل 2 سلسلة. بعد كده هنا بروح على العمود اللي في النص وبقفل فيه بغرزة المنزلقة، ودي كده بتكون أول غرزة منزلقة، والمفروض بنشتغل 3. دي رقم 1. في العمود اللي بعده رقم 2. بعد كده في المسافة رقم 3. ودلوقتي هنبدأ في السطر رقم 3 وهنرتفع ب3 سلاسل. في نفس الفراغ هشتغل
2 عمود بلفة، والسطر رقم 3 مش هنشتغل فيه تزايد، وبشتغل في كل مسافة بتقابلني سواء من السلسلة الواحدة أو من السلسلتين، بشتغل في كل مسافة 3 عمود بلفة. بين كل مجموعة ومجموعة بشتغل 2 سلسلة. بعد المجموعة دي هشتغل 2 سلسلة، وبروح على المسافة اللي بعدها بشتغل 3 عمود بلفة، 2 سلسلة، المسافة اللي بعدها بشتغل 3 عمود بلفة. وصلت لنهاية السطر رقم 3، وبعد آخر مجموعة اشتغلت 2 سلسلة. بعد كده هنقفل السطر وهنشتغل 3 غرزة منزلقة. هنبدأ في السطر رقم 4 وهنرتفع ب3 سلاسل، وفي نفس المكان هنشتغل 2 عمود بلفة. هكرر بنفس الخطوات، مش هنشتغل تزايد في السطر ده، وهشتغل في كل مسافة 3 عمود بلفة. بين كل مجموعة ومجموعة بشتغل 2 سلسلة. خلصت السطر رقم 4 وقفلت السطر بنفس الطريقة. بعد كده وصلت لأول مسافة معايا بعد قفلة السطر. دلوقتي هنبدأ في السطر رقم 5. هرتفع ب3 سلاسل، وفي نفس المكان هشتغل 2 عمود بلفة. السطر رقم 5 هيكون فيه تزايد، فبشتغل بالظبط زي السطر رقم 2. بشتغل سلسلة، وفي نفس المكان بشتغل مجموعة من ال3 عمود بلفة، 2 سلسلة، وبرجع أكرر نفس الغرزة في كل مسافة معايا. وكده أنا وصلت لنهاية السطر رقم 5. بعد كده قفلت السطر وبدأت في السطر رقم 6 واشتغلت 3 سلسلة في أول فراغ معايا بعد ما قفلت السطر. السطر رقم 6 والسطر رقم 7 هيكونوا من غير تزايد. بشتغل في كل مسافة معايا 3 غرزة عمود بلفة. بين كل مجموعة ومجموعة بشتغل 2 سلسلة زي السطر رقم 3 والسطر رقم 4. هخلص السطرين دول وهرجع لكم تاني. وكده أنا خلصت السطر رقم 7 وهبدأ في السطر رقم 8. السطر رقم 8 هيكون فيه تزايد، وبكده احنا بنشتغل سطرين من غير تزايد وسطر فيه تزايد. التزايد معانا هيكون التزايد الدائري. هنا هسيب أول مجموعة مش هشتغل فيها تزايد، هشتغل فيها مجموعة واحدة بس. كده دي مجموعة واحدة من ال3 عمود بلفة. بعد كده هشتغل 2 سلسلة، وهروح على المسافة اللي بعدها هشتغل فيها تزايد 2 مجموعة، بالشكل ده. هبتدي ان انا اكرر بنفس الخطوات، مسافة من غير تزايد، مسافة فيها تزايد، مسافة من غير تزايد، مسافة فيها تزايد، لحد لما بوصل لنهاية السطر رقم 8 وبقفل السطر. بعد كده بشتغل السطر رقم 9 والسطر رقم 10 من غير تزايد. وصلت لنهاية السطر رقم 10. هشتغل 2 سلسلة بعد آخر مجموعة من الغرز. بعد كده هشتغل 3 غرزة منزلقة، وبكده أنا اشتغلت السطر رقم 8 في تزايد، والسطر رقم 9 والسطر رقم 10 من غير تزايد. دلوقتي هنبدأ السطر رقم 11، والسطر رقم 11 هيكون في تزايد. هنشتغل 3 سلسلة، وفي نفس الفراغ هشتغل 2 عمود بلفة. بعد كده 2 سلسلة. بعد كده الفراغ اللي بعده مجموعة واحدة. بعد كده 2 سلسلة،
والفراغ رقم 3 هيكون فيه تزايد. هنشتغل فيه 3 عمود بلفة، سلسلة واحدة، وفي نفس الفراغ 3 عمود بلفة. وبكده بنشتغل في السطر رقم 11 التزايد في الفراغ رقم 3، واشتغلنا في السطر رقم 8 التزايد في الفراغ رقم 2. بكده احنا بنشتغل سطرين من غير تزايد، والسطر اللي بعدهم بيكون فيه تزايد، والتزايد كل مرة بيكون في المسافة اللي بعدها. يعني دلوقتي هنخلص السطر رقم 11 بنفس الخطوات، بعد كده هنشتغل السطر رقم 12 والسطر رقم 13 من غير تزايد، في كل فراغ مجموعة واحدة بس. بعد كده هنشتغل في السطر رقم 14 هنشتغل تزايد، والتزايد هيكون في الفراغ الرقم 4. بعد كده هنشتغل سطرين من غير تزايد، وفي السطر اللي بعدهم هنشتغل تزايد، والتزايد هيكون في الغرزة الرقم 5. وبكده احنا كل مرة بنرحل التزايد في الفراغ اللي بعده، وبنشتغل سطرين من غير تزايد بين كل سطر فيه تزايد والسطر اللي بعده اللي فيه تزايد. بنكرر بنفس الخطوات، وهنلاقي ان المفرش بيكبر معانا. بنشتغل سطرين من غير تزايد، لكن بعد السطر رقم 30 هنشتغل 3 سطور من غير تزايد علشان وسع المفرش معانا يكون مناسب. اشتغلت لحد لما وصلت للسطر رقم 39 وقفلت السطر بنفس الطريقة، ودلوقتي هبدأ في السطر رقم 40. هرتفع بسلسلة واحدة بس، وفي أول فراغ معايا هشتغل غرزة حشو. بعد كده هشتغل 3 عمود بلفة، وبرجع تاني في نفس الفراغ هشتغل غرزة حشو كمان، وهكرر نفس الخطوات دي في كل فراغ. هشتغل غرزة حشو، 3 غرزة عمود بلفة، غرزة حشو. بتديني نهاية شكلها جميل في نهاية المفرش، غير لما أسيبه من غير شغل بالشكل ده. شايفين الفرق؟ هكمل بنفس الخطوات لحد لما بوصل لنهاية المفرش، وفي الآخر بيديني مفرش شكله جميل جدا زي ما انتوا شفتوا معايا في بداية الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو ده، وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، وكمان تكتبوا لي رأيكم في الكومنتات بتاعة الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.